السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي. اليوم ان شاء الله البنات غندير معكم واحد الكاطو فرنسي من واحد المنطقه عندنا كيقولوا لها لو باسك، جايه ما بين الحدود الفرنسيه والاسبانيه. الكاطو كيدير بلا بات باتيسيير، كيجي هائل. نتمنى ان شاء الله تجربوه البنات ونتمنى ان شاء الله يعجبكم. Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui je vais faire avec vous la recette traditionnelle du gâteau basque. Donc j'espère que vous allez aimer la vidéo et on passe tout de suite aux ingrédients. هاد الكاطو البنات كيدار بالزبده بزاف الصراحه، ماشي مشكل. مره غادي ندير في العجينه ديالتي، غندير فيها 4 ديال الزبده، وعندي هنايا نص كيلو ديال الطحين، عندي واحد 2 بيضات، واحد شويه ديال الملح، عندي هنا 100 غرام ديال السكر، واحد القشره مفرومه ديال الليمونه حامضه، وغندير شويه د الفانيليا وجوج بيضات. Pour faire mon gâteau, donc bien sûr je vais commencer par la pâte. Donc j'ai 250 g de beurre. C'est vrai que qui dit gâteau basque dit le beurre. Et je vais avoir besoin de 500 g de farine, une pincée de sel, 100 g de sucre, le zeste d'un citron, 2 œufs, un petit peu de vanille. اول شيء البنات غادي نبداو بالزبده ديالنا اللي خليناها في حراره المطبخ. ودابا الحلويات ديال فرنسا هما ما كيديروش الزيت، كلها لا باتيسري فرونسيز كيديروا فيها الزبده، وهي في الحقيقه لا باتيسري هي الزبده. حنا دابا عندنا في الدول العربيه وفي المغرب ولا الجزائر كنديروا بزاف الزيت، هما لا باتيسري الزبده كلشي، يعني لا باتيسري فرونسيز الحلويات ديالهم كاملين كيديروا فيهم الزبده. غادي ندير السكر، غادي ندير شويه ديال الفانيليا، donc j'y mets le sucre, le beurre, un petit peu de vanille et je vais battre, fouetter tout. دابا غادي نطرب الزبده ديالتي مع السكر البنات حتى يعني حتى كيندمجوا. غادي ندير هادوك 2 بيضات البنات، وغندير قشره ديال حامضه ليمونه، ندير واحد القبيصه ديال الملح، ونعاودو نخلطو الجميع. دابا البنات بعد ما طربت كاع يعني كاع داكشي اللي عندي، دونك جي مي 2 œufs, le zeste du citron, un petit peu de sel, une pincée de sel. Donc je vais rajouter ma farine. نحاولوا نجمعوا هاد العجينه هادي. غادي نحاول نخدمها بيدي البنات، كاين ما احسن من اليد. بعد ما جمعنا العجينه ديالتنا البنات غادي نديروها فوق واحد الفيلم غذائي. نحاولوا نجمعوها هكذا. دونك je l'ai mis sur un film alimentaire. لان هاد العجينه البنات غنخليوها تبرد مزيان باش تصدق معنا. غادي نخليوها واحد الساعه حتى ساعتين، قد ما بردات احسن. دونك غادي نديرو العجينه ديالنا في الثلاجه البنات، نخليوها تبرد مزيان، وغادي ندوزو باش نديرو لا بات باتيسيير ان شاء الله. دونك je vais laisser ma pâte reposer au frais pendant au moins 2 heures et après on passe pour faire préparer la pâte pâtissière. بالنسبه لا كريم باتيسيير البنات، هنا عندي نص لتر ديال الحليب، غادي نديروه في كاسرونه وغادي نديرو فوق العافيه ونغليه. Donc je vais porter 500 ml de lait à ébullition et on finit la recette.
بالنسبه للكريم ديالنا البنات، عندي هنايا 6 ديال الاصفر البيض، عندي واحد 50 غرام ديال المايزينا، واحد 2 خنيشات ديال الفاني. غادي ندير البودره البنات. عندي واحد 80 غرام ديال السكر، وغادي ندير واحد الروح ديال اللوز، لان هذا الكاطو هذا كتكون فيه واحد النكهه ديال اللوز المور. دونك غادي نديرو فيه شويه ديال اللوز المور. خلطوا كلشي البنات هنا. نديرو المايزينا. دونك جي لا مايزينا 50 غرام، 6 جون دوف، 80 grammes de sucre, et je vais mettre un petit peu de vanille, j'ai la vanille en poudre. وغادي ندير واحد شويه ديال الروح اللوز، غير شويه لانه مجهد. j'ai mis un petit peu de vanille en poudre et je mets un petit peu d'amande amère. Je mélange tout. Oups. لا كريم باتيسير البنات كتعجبني نديرها بالمايزينا. الا ما كاينش المايزينا ديروا الطحين ماشي الدقيق، مش مشكله. خلطوا مزيان باش ما يكونوش المايزينا البنات ما كدير ليناش دوك الحبيبات الصراحه. وهنا البنات غنزيدوا الحليب اللي غليت، انا كنصفيه باش ما يدير لياش داك جلاله الحليب اللي كتطلع، الصراحه ما كتعجبنيش. نحركو كلشي. Donc j'ai rajouté mon lait qui est déjà bouilli. دابا البنات غادي نردو كلشي فوق في الكاسرول. Donc je remets tout dans la casserole et je vais porter sur le feu jusqu'à ce que ma crème soit épaisse. غادي نديروها فوق العافيه البنات حتى كتعقد لينا الكريمه ديالتنا ان شاء الله. الكريمه ديالتنا البنات ها هي عقدت. غادي نديرها في واحد الاناء. بسم الله. Donc ma crème elle est bien épaisse. Je la mets dans un plat. Moi je préfère un plat comme ça, un peu large. Comme ça ma crème il va refroidir facilement. نديرها في اناء شويه واسع هكذايا باش دغيا كتبرد ليا وما كتحبب لياش من بعد. كريمه ما شاء الله، كريم باتيسير غزاله. ديك البودره ديال الفانيليا كتجي فيها هائله. دابا غادي نفيلميوها او كونتاكت. غادي دونك ندير لها الفيلم او كونتاكت. Donc je vais la filmer au contact, ma crème, et je vais la laisser à la température ambiante. Je vais pas la mettre au frais parce qu'après ça va durcir, je serai pas obligée de mixer encore. غادي نخليها غير في حراره المطبخ البنات تبرد ليا بلا ما ندخلها للثلاجه باش ما تعاودش، بلا ما نعاود نطربها. لا تبرد غير هنا نفيلميوها مزيان باش ما يدخلش الهواء. دونك غنخليو لا كريم ديالتنا تبرد ونعاودو نتلاقاو باش نكملو ان شاء الله هذا الكاطو باسك وصفه فرنسيه. نحاولوا نخرجوا هذوك لي بول دلير. البنات بعد ما خلينا العجينه ديالتنا بردات لينا لمده ساعتين في الثلاجه، كناخذوا العجينه ديالتنا غادي نقسموها على جوج. Donc notre pâte on l'a laissé 2 heures au frais. Donc je vais découper ma pâte. Il faut que une soit plus grande que l'autre.
غنقطعها البنات وحده تكون كبر من الاخرى. الفوقانيه كتكون اصغر. نردها للثلاجه. دابا غادي نطلق العجينه ديالتي. نحاولوا نطلقوها بشويه لان فيها الزبده البنات. بسم الله. البنات غادي نطلقها ما بين جوج ديال لي بابي احسن باش ما تعذبنيش باش نديرها في المول. Je préfère l'étaler comme ça de cette façon parce qu'après j'aurai du mal à la mettre sur le moule comme c'est une pâte au beurre, donc je prends pas le risque. هنا عندي واحد المول اللي درت ليه الزبده ودرت ليه البابي دو كويسون ودهنت ليه الجوانب بالزبده والطحين. دونك لا جي مي ان مول افيك دو بور، جي مي ان بابي كويسون. دابا غادي نحيد هذا البابي هذا ونحاولوا ندوزوها هكا. العجينه خصها تخرج لينا من الجوانب. حاولوا نحيدو البابي غير بشويه، واخا نلقاو شي تقيبات البنات ماشي مشكل نعاودو نسدوهم. هانتوما البنات بعد ما صاوبنا العجينه ديالنا في المول وطلقت العجينه الثانيه كنتقبوا العجينه التحتانيه. دونك جو بيك افيك لا فورشيت. وهذه لا كريم ديالتنا غادي نخلطوها شويه كمان، نطلقوها شويه. دابا البنات كنديروا لا كريم باتيسير ديالتنا. بسم الله. بعد ما درنا لا كريم باتيسير البنات كنجيبوا الصف الثاني نحطوه. On met le deuxième bâton. On met de la crème chouïa. نديرو هكذا باش كنقطعو داكشي اللي كيبقى لنا. ودابا البنات غادي ندهنوا الكاطو ديالنا باصفر البيض. دونك جو في badigeonner avec le jaune d'œuf.
وكنحاولوا نعطيوه دي موتيف هكذايا بفرشيطه. On essaie de faire des motifs. الفران ديالنا شاعل على 180 البنات. غادي ندخلوا الكاطو ديالنا لمده 30 دقيقه ونقول لكم الى tout à l'heure. Donc on allume le four à 180 et on va laisser notre gâteau cuire 30 minutes. البنات الكاطو ديالنا الفرنسي الكاطو باسك طاب كيجي بهذا الشكل هذا. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الوصفه وتجربوها لانه كيجي ما نقول لكمش هائل بلا كريم باتيسير. Notre gâteau il est prêt, le gâteau basque. J'espère que vous avez aimé la vidéo donc et que vous l'essayez la recette. غادي نخليها البنات حتى يبرد عاد نديمو ليه وغادي ندهنو بلا كونفيتور اي كونفيتور عندكم. ولا ديروا سكر كلاص. ما كنبغيش ندير سكر كلاص باش كنخلي هاد لي موتيف كيبانو. ندهنو غير بلا كونفيتور باش نعطيه شويه ديال اللمعان. Donc je vais le laisser refroidir, après je vais le badigeonner avec de la confiture. Vous pouvez mettre du miel, ce que vous voulez. Et donc en attendant une autre recette sur ma chaîne, je vous dis à bientôt. Et bon appétit bien sûr. في انتظار وصفة قديمة البنات. كنقول لكم إلى اللقاء وشكرا.